إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليماً كثيراً. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولاً سديداً يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزاً عظيماً. أما بعد أيها المسلمون، لقد كان العرب قبل الإسلام يكرمون الجار غاية الإكرام، ويتفاخرون بحسن الجوار، فكانت حماية الجار وإكرامه من أعظم مفاخر الرجل العربي في الجاهلية، حتى قال قائلهم: فما أحد منا بمهد لجاره أذاه ولا مزر به وهو عامد، لأننا نرى حق الجوار أمانة ويحفظه منا الكريم المعاهد. فكانوا يبالغون في إكرام الجار، ويرفعون من منزلته، ويحمونه من الأعداء، ويؤمنونه في ديار الخوف، ويرون أن هذا من أعظم الحقوق والواجبات. يرى الجار فيهم آمناً من عدوه، كما أمنت عند الحطيم حمامها. ثم جاء الإسلام عباد الله، فأقر هذا العمل الجليل، وتمم هذا الخلق الكريم، ودعا إلى الإحسان إلى الجار، وحث على حسن الجوار، ورفع منزلة الجار، وبين فضل الإحسان إليه وإكرامه، وحذر أشد التحذير من الإساءة إليه. قال الله تبارك وتعالى: واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وبالوالدين إحسانا، وبذي القربى واليتامى والمساكين، والجار ذي القربى والجار الجنب، والصاحب بالجنب وابن السبيل، وما ملكت أيمانكم، إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. والجار ذي القربى أي الجار القريب الذي له حقان: حق القرابة وحق الجوار. والجار الجنب هو الجار الذي ليس بقريب في النسب، وليس له إلا حق الجوار. والصاحب بالجنب هو الرفيق في السفر، فقد أمر الله سبحانه في هذه الآية العظيمة بأوامر عظيمة، ومنها أن نحسن إلى الجار ذي القربى، وكذلك إلى الجار الجنب. ولقد استفاضت الأدلة عباد الله، لقد استفاضت الأدلة في بيان حقوق الجار والوصية به وإكرامه والبعد عن كل ما يؤذيه. فعن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو على ناقته الجدعاء في حجة الوداع يقول: أوصيكم بالجار، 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 أوصيكم بالجار. قال: حتى أكثر، يعني أكثر علينا. أوصيكم بالجار، أوصيكم بالجار حتى أكثر. فقلت: إنه ليورثه. وعن رجل من الأنصار قال: خرجت من أهلي أريد النبي صلى الله عليه وسلم، فإذا أنا به قائم ورجل معه مقبل عليه، فظننت أن له حاجة، فقال: والله لقد قام رسول الله صلى الله عليه وسلم حتى جعلت أرثي له من طول القيام. يقول: رأيت النبي صلى الله عليه وسلم قام مع هذا الرجل قياما طويلا حتى أشفقت عليه من طول القيام، فلما انصرف الرجل
قلت يا رسول الله لقد قام بك الرجل حتى جعلت أرثي لك من طول القيام. قال ولقد رأيته؟ قلت نعم. قال أتدري من هو؟ قلت لا. قال ذاك جبريل عليه السلام، ما زال يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه، حتى ظننت أنه سيجعل له نصيبا من الميراث من كثرة ما أوصاني به. فحق الجار في الإسلام عظيم أيها المسلمون، حق الجار في الإسلام عظيم. من أكرمه أكرمه الله، ومن أهانه أهانه الله، ومن آذاه بأي نوع من أنواع الأذى فلا يدخل الجنة. قال صلى الله عليه وسلم: لا يدخل الجنة من لا يأمن جاره بوائقه. قالوا وما بوائقه يا رسول الله؟ قال شره. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رجل: يا رسول الله إن فلانة يذكر من كثرة صلاتها وصيامها وصدقتها، تكثر من قيام الليل وتكثر من صيام النهار وتتصدق بأموالها. يا رسول الله إن فلانة يذكر من كثرة صلاتها وصيامها وصدقتها غير أنها تؤذي جيرانها بلسانها. قال هي في النار. قال هي في النار. قال هي في النار. وأذية الجار عباد الله سبب لحلول اللعنة والطرد من رحمة الله جل وعلا. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم يشكو جاره فقال: اذهب واصبر. فأتاه مرة ومرتين وثلاث، كلما أتاه قال: ارجع اصبر على أذى جارك. فلما أتاه في الثالثة أتاه يشكو جاره، قال عليه الصلاة والسلام: اذهب فاطرح متاعك في الطريق، أخرج متاع بيتك في الطريق يراه الناس. فذهب فطرح متاعه في الطريق، فجعل الناس يمرون عليه ويسألونه: ما بالك تصنع كذا؟ فيخبرهم خبره، يقول لهم: إن لي جارا يؤذيني. فجعل الناس يلعنونه ويقولون: فعل الله به وفعل. فجاء جاره إلى النبي صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله ما لقيت من الناس. قال: وما لقيت منهم؟ قال: يلعنوني يا رسول الله. قال: لقد لعنك الله قبل الناس. لقد لعنك الله قبل الناس. قال: فإني لا أعود إلى أذى جاري. فذهب إلى جاره فقال: ارفع متاعك وادخل إلى منزلك، فإنك لن ترى مني شيئا تكرهه بعد ذلك. فحقوق الجار عظيمة، ومكانته في الإسلام عالية، ومنزلته رفيعة. والذنب وإن كان عظيما إلا أنه يعظم أكثر إذا كان يتعلق بالجار. قال صلى الله عليه وسلم لأصحابه: ما تقولون في الزنا؟ قالوا: حرمه الله ورسوله فهو حرام إلى يوم القيامة. فقال لهم عليه الصلاة والسلام: لأن يزني الرجل ب10 نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره. لا إله إلا الله. لأن يزني الرجل مرة ومرتين وثلاث وأربع وخمس وست وسبع وثمان وتسع و10 مرات. لأن يزني الرجل ب10 نسوة أيسر عليه من أن يزني بامرأة جاره. ثم قال عليه الصلاة والسلام: ما تقولون في السرقة؟ قالوا: حرمها الله ورسوله فهي حرام. قال: لأن يسرق الرجل من 10 أبيات أيسر عليه من أن يسرق من جاره.
وعن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال سألت رسول الله صلى الله عليه وسلم أي الذنب أكبر عند الله؟ قال أن تجعل لله ندا وهو خلقك. ثم قلت أي؟ قال أن تقتل ولدك خشية أن يطعم معك. قال ثم قلت أي؟ قال أن تزاني بحليلة جارك. فاعرف لجارك قدره يا عبد الله، اعرف لجارك قدره ومنزلته، واحفظ مكانته، واحذر من أذيته، فخيريتك عند الله على قدر خيريتك لجارك، ومكانتك عند الله على قدر مكانتك عند جارك. قال صلى الله عليه وسلم خير الجيران عند الله خيرهم لجاره. وقال صلى الله عليه وسلم من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. وقال عليه الصلاة والسلام ما آمن بي من بات شبعانا وجاره جائع إلى جنبه. وقد سئل عطاء الخرساني رحمه الله ما حق الجار على الجار؟ قال إذا استعانك أعنته، وإذا استقرضك أقرضته، وإذا افتقر أعطيته، وإذا مرض زرته، وإذا أصابه خير هنأته، وإذا أصابته مصيبة عزيته، وإذا مات اتبعت جنازته. ولا تستطل عليه بالبناء فتحجب عنه الريح إلا بإذنه، ولا تؤذه برائحة قدرك، ولا تؤذه برائحة قدرك إلا أن تغرف له منها. وإن اشتريت فاكهة فأهد له منها، ولا يخرج بها ولدك ليغيظ بها أولاده، ولا يخرج بها ولدك ليغيظ بها أولاده. أسأل الله تعالى أن يعيننا وإياكم على هذه الأخلاق الكريمة والصفات الحميدة، وأن يرزقنا جميعا التمسك بديننا، ويحسن علاقتنا بجيراننا، إنه جواد كريم. أقول قولي هذا وأستغفر الله جل وعلا لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله كثيرا كما ينعم كثيرا، والشكر له أولا وآخرا وباطنا وظاهرا، وأصلي وأسلم على خير خلق الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد أيها المسلمون، ذكر الإمام الذهبي في كتابه السير أن جارا لأبي حمزة السكري رحمه الله أراد أن يبيع داره، فقيل له بكم؟ قال ب2000 ثمن الدار، وب2000 جوار أبي حمزة. يقول تعطونني 2000 ثمن الدار و2000 لحسن جوار أبي حمزة رحمه الله. فقد كان أبو حمزة رحمه الله يكرم جيرانه غاية الإكرام، ويتودد لهم، ويزورهم في منازلهم، ويعطيهم من ماله. فلما بلغه أن جاره يريد أن يبيع الدار أرسل إليه 4000 وقال خذ هذه ولا تبع دارك، خذ هذه ولا تبع دارك. وباع رجل آخر بيتا له بثمن رخيص، فلامه الناس على بيعه بهذا الثمن، فأنشأ يقول يلومونني أن بعت بالرخص منزلي، وما علموا جارا هناك ينغص. فقلت لهم كفوا الملام فإنها بجيرانها تغلو الديار وترخص. فقلت لهم كفوا الملام فإنها بجيرانها تغلو الديار وترخص. والإحسان إلى الجيران أيها الإخوان من أسباب حلول البركات وكثرة الخيرات وازدياد النعم وطول العمر. قال رسولكم صلى الله عليه وسلم صلة الرحم وحسن الخلق وحسن الجوار يعمران الديار ويزيدان في الأعمار. يعمران الديار
ويزيدان في الأعمار. ومن أراد أن يعرف نفسه هل هو من المحسنين أم من المسيئين فلينظر إلى علاقته بجيرانه. فقد جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، متى أكون محسنا؟ متى أكون محسنا يا رسول الله؟ قال: إذا قال جيرانك أنت محسن فأنت محسن، وإذا قال جيرانك إنك مسيء فأنت مسيء. وعن عبد الله رضي الله عنه قال: جاء رجل إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال: يا رسول الله، كيف لي أن أعلم إذا أحسنت وإذا أسأت؟ فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا سمعت جيرانك يقولون أن قد أحسن فقد أحسنت، وإذا سمعتهم يقولون قد أساء فقد أسأت. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ما من مسلم يموت فيشهد له أربعة أبيات من جيرانه الأدنين، فيشهد له 4 أهل أبيات من جيرانه الأدنين أنهم لا يعلمون إلا خيرا، إلا قال الله عز وجل: قد قبلت علمكم فيه وغفرت له ما لا تعلمون. فأصلحوا علاقتكم بجيرانكم عباد الله، أصلحوا علاقتكم بجيرانكم وحسنوا أخلاقكم معهم، ولا تؤذوهم فتسخطوا ربكم، وتواصلوا معهم وأطعموهم من طعام بيوتكم، فهذا والله من أعظم أخلاق أهل الإسلام. قال صلى الله عليه وسلم لأبي ذر رضي الله عنه: يا أبا ذر، إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. أسأل الله تعالى أن يجعلنا وإياكم ممن أحسنوا الجوار. أسأل الله سبحانه أن يجعلنا وإياكم ممن أحسنوا الجوار وغفرت لهم الذنوب والأوزار ورضي عنهم العزيز الغفار. اللهم جازنا بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اجعل خير أعمالنا خواتيمها، واجعل خير أعمالنا أواخرها، واجعل خير أيامنا يوم أن نلقاك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي، يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.